جوز الست دي هيكتشف حاجة غريبة قوي في جسمها. ايه ده يا ماما؟ هو انتي ماشية كده ومعلقة الفلوس عليكي كده ليه؟ بس يعني عشان نبقى فاهمين، انتي معلقة الفلوس ليه يا حبيبتي؟ بتعملي عرض؟ يعني معلقة فلوس وحاملة كدابة؟ حاملة كدابة. وحامل كده وكده وحاجة ايه؟ انتوا بتعملوا ليه كده؟ نفسي اعرف، ممكن تجاوبوني وتعرفوني انتوا ليه بتعملوا كده بجد؟ اللي عارف يقول لي برضه في الكومنتات، يعني كلنا عندنا فضول نعرف ايه الحكاية بالظبط. هو حضرتك بتاخد البيض ده ليه؟ يعني عايز تسرق بيض؟ يعني يوم ما تسرق تبقى حرامي بيض؟ هي ناقصة؟ ايه ده؟ ايه ده؟ هو انت لسه واخد بالك ولا ايه؟ طب الجزء ايه؟ هتطلع لنا ايه؟ مش ناقصين، حرام عليكم. اوبا، فستان مرته اللي عليها الفلوس، عاملة عرض او فستان كده بالفلوس، حاجة انما ايه، طرش. مين الطفلة دي كمان؟ يعني انتوا ايه حكايتكم؟ ايه الحكاية ها؟ انتوا ايه حكايتكم؟ قولولي يعني، متخبوش عليا، عرفوني، كلنا محتاجين نعرف صح؟ مش انتوا عايزين تعرفوا وانا عايزة اعرف، كلنا عايزين نعرف، فما تخبوش عليا يعني وعرفوني هو ايه الحكاية بالظبط. وانتي يا طفلة، انتي يا طفلة يا طفلة، مين حضرتك انتي؟ قوليلي انتي مين؟ مين انتي؟ الحقي يا اختي بقى، الحقي. كل ده مش عارفة تعملي ايه؟ تحطي ايه طبق؟ يا ما شاء الله. ما هو انت تمشي صح يحتار عدوك فيك. طول ما ماشي جنب الحيط محدش هيمسك عليك غلطة، لكن نقول ايه؟ مش فاهمة بصراحة. انا مش فاهمة انتوا بتعملوا كده ليه يعني؟ بتستفادوا ايه؟ خبي يا اختي، هتخبي ايه يا اختي ولا ايه؟ هتخبي ايه ولا ايه؟ ده كانت نيلة. مم. زوجي حبيبي، نسيتني هنا. كنت كنت هتكشف كمان شوية، بس لولا الست اللي قدامك دي هي اللي انقذت لي الموقف يا زوجي. هي البت دي بنته؟ هي دي والتانية مرات ابوها يعني ولا ايه؟ مش عارفه، شكلها هنعرف دلوقتي. يعني انا حاسه ان كده هي دي بنته ودي مرات ابوها، والبت عايزه تكشف مرات الاب، صح؟ يعني ده مبدئيا. بص انا لسه مش عارفه لان الفيديو لسه في اوله وانا ما كنتش اتفرجت عليه، يعني انا لسه فاتحه معاكم، فهنعرف مع بعض. يعني احنا هنتفاجئ كلنا مع بعض، احنا لازم نتفاجئ سوا صح؟ انا بقول كده برضو، ايوه صح. خدتي الفلوس انتي بقى؟ مبسوطه؟ مبسوطه قوي الوليه انها خدت فلوس. طيب يا ستي، مبروك عليكي الفلوس، مبروك. افرحي يا اختي افرحي. هي خدنا فلوس، هي مبسوطين، هنتجوز يا بت، افرحي يا بت، هنتجوز انا وانتي، اخيرا جات لنا الفلوس لحد عندنا، ده احنا كده ايه، الليله عيد الليله عيد يا ولاد. ايه بقى انتي كمان بقى تاني؟ بقولك ايه، اكتشافها حالا. الموضوع ده لو زاد عن دقيقة كمان وانت ما اكتشفتش هزعل منك، والناس هتزعل والجمهور هيزعل، كلنا هنزعل منك زعل كبير للغاية. نزعل ونجيب ناس تزعل. طب قولي على ايه؟ على ايه؟ مش مستاهلة، مش مستاهلة. انا بقول انها مش مستاهلة وانتوا بتقولوا انها مش مستاهلة. مش مستاهلة. مش مستاهلة. فعلى ايه يعني؟ يلا بقى تكشفي بقى، كفاية كده كذب بقى. كذب لما بيزيد عن حده بيبقى اوفر. اوفر يا اوفر. ايه هتتكشفي تاني ولا ايه يا بت؟ اتهدي بقى شويه بقى، اتهدي بقى، وانتي كدابه اصلا ليكي عين تمشي بتتمشي كده ازاي يا بت؟ ده الواحد لو زعل حد منه ما بيعرفش ينام. انتوا بقى بتبقوا كذابين وبتبقوا مزعلين وظالمين وبتناموا وبتعملوا ازاي؟ قولولي. ده انا هتجنن من الناس دي بجد، ببقى مش فاهمه والله العظيم. مش عارفه يعني بيجيبوا راحه البال دي والاطمئنان ده كله منين؟ حرفيا الواحد بيبقى شايل هم كل حاجة. زعل حد يشيل الهم، معرفش ايه يشيل الهم، يبقوا هما ظالمين وعاملين ومسوين وحاجة تقرف يعني، ويبقوا ايه زي الفل. مش فاهماهم والله العظيم، مش فاهمة يا ايه ده. بس يلا، القلب الطيب حلو. ايوه طبعا، مفيش احسن كده من الواحد يكون قلبه طيب كده ويرؤوف بالناس وعنده احساس كده، مش حد قلبه قاسي حد رخم كده. مفيش احسن من طيبة القلب بالنسبة لي، حتى لو هتجيب مشاكل
بس طيبة القلب احسن حاجة، احسن من انسان يبقى خبيث وما عندوش قلب وما عندوش رحمة، وان الرحمة تنتزع من قلبه، فدي حاجة مقرفة قوي. لان لازم اي بني ادم يكون في قلبه رحمة،